وبشوفك كل ظروف. أنا مبسوط كثير أنا بهالجمعة الحلوة، طلعوا بهالوجوه هيك كيف عم تضحك وكيف مبسوطة. أنا بفتخر وبنبسط بس شوف هيك أطفال عندهم هالقوة وعندهم هيك هالدافع والحب للحياة. وجهك شو خير علي. أيوة أيوة أيوة. نحن بنتعلم منهم، وإن شاء الله يا رب يضلوا هيك مبسوطين وفرحانين، وبتمنى الشفاء للكل. وغير ما الواحد يكون موجود هيك بيناتهم ما بيعرف قديش هالقد هن أطفال حلوين وقديش هن هيك ورود حلوة عم تنشر فرح وحب وسلام. بقى كل ال support لكل هالأطفال اللي بعقدوا، وإن شاء الله يا رب كلهم بيعيشوا حياة كتير حلوة. أنا بحبكم كتير، وأنتوا كتير مهضومين، وأنت بترقصي كتير حلو، وأنت بتغني كتير حلو، وأنتوا كتير مهضوم، كلكم مهضومين. وميرسي لكم لأنه استضفتوني وأني موجود بيناتكم اليوم. Thank you. لك ياي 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 صوتك شو بيعمل.